الحاجة اللي انت بتمتلكها بتسمعها بس ما بتشوفهاش ولا بتلمسها، ايه هي؟ الحاجة اللي بمتلكها بتسمعها لكن ولا بتشوفها ولا بتلمسها. قول السؤال تاني كده. حاجة انت بتمتلكها آه. بتسمعها لكن ولا بتلمسها ولا بتشوفها. قول. الكلام. لا انت اللي قلت له الإجابة. مش الكلام صح؟ يعني ايه الكلام؟ معلش. طب ما هو الكلام طالع من اللسان وانت بتشوف اللسان. بتمسك لسانك ايه ولا ما بتمسكهوش؟ لا غير السؤال ده عشان لا مش هغيره انا.